في الفيديو الاول كيفاش نكريو les fichiers comptables ديال l'entreprise اللي هي صافي سوفت. الان غنشوفوا كيفاش نضيفوا le plan comptable. كنعرفوا ان ال logiciel Sage فيه ال plan comptable الفرنسي. الان خاصني نستعمل انا le plan comptable اللي هو مغربي. الطريقة باش نضيف le plan comptable المغربي كامل dans ال plan comptable، كاين واحد fichier Excel كيكون فيه plan comptable، كان importer او كان insérer في هذا ال logiciel اللي هو Sage. هاد العملية ما غنديرهاش، ربما غنديرها في فيديو اخر، ولكن الان غادي نوريكم كيفاش نضيف فقط les comptes اللي محتاج ليهم. مثلا محتاج ال compte caisse 51 61، محتاج le compte état TVA récupérable sur charges 34 55. اذا مثلا غادي نحتاجو لهاد les comptes، وكل مرة احتاجنا لشي compte غادي نضيفوه. اذا غنشوفو كيفاش نضيفوه ال logiciel. اذا غنفتح ال logiciel ديالي، غنمشي هنا في الاعلى في المنيو، نمشي structure، plan comptable. لاحظوا ان ال plan comptable عنده هنا باقي خاوي. باش نضيف الاول compte، cliquer droite، ajouter un nouvel élément، او كنمشي ل nouveau. يعني ajouter un nouvel élément، هنا بغى ال numéro ديال le compte ديالنا ثم l'intitulé تاعو، السمية ديالو. اذا غادي نمشي هنايا، اول compte هو 51 61، سميتو caisse، donc غادي نضيفو 51 61 هو le compte caisse، ثم suivant. لاحظوا ها هو الضاف 51 61. ثم بنفس الطريقة مثلا غادي نحتاج le compte اللي هو achat de marchandises، الرقم ديالو 61 11. انا نضيفو هنا 61 11 achat de marchandises. اذا هذه طريقه طويلة الا بغيتي تدخل ال plan comptable كامل. كما قلت لكم كاينه طريقه ديال باش تضيف le plan comptable كامل بواحد Excel، ولكن هذه الطريقة كتستعمل غير les comptes اللي انت محتاج ليهم، ثم suivant وكتستمر. اذا نقترح لكم باش تستمروا.